السلام عليكم ومرحبا بكم اليوم معنا. اليوم ان شاء الله نجاوبوا على تمرين 10 11 12 باج 124. اذا قبل ما نجاوبوا على التمرين 10 غنذكر بواحد الخاصيه مهمه جدا اللي كتقول باللي الا كان عندنا واحد عدد صيغ بي اتيكال سي، وحنا كنقلبوا على بغينا نقلبوا على فإن اتيكال بي فوا سي، بي فوا سي. اذا هذه هي البروبريتي اللي غادي نخدمو في تمرين 10. نبداو على بركة الله. تمرين 10 عندنا اكس سيغ 3 ايتيكال 34. دونك اكس فهاد اللحظة اكس هي و بي هي 3 و سي هي 34. دونك ايتيكال 3 فوا 34. اذا شنو تساوي لينا؟ كتساوي 106. دونك دابا ندوزو للبي. بي ايتيكال 32,06 ايتيكال اكس سيغ 0,2 تكافيك اكس ايتيكال 0,2 فوا 32,06 ايتيكال اكس. شحال كتساوي؟ كتساوي لينا هي 6,412. دونك دابا ندوزو لسي. سي عندنا اكس سيغ 13,47 ايتيكال 1,2. اذا اكس كتساوي لينا هي 13,47 فوا 1,2 ايتيكال اكس ايتيكال 16,164. دونك هاد البروبريتي راه ساهلة فيها غير التطبيق العادي. دابا ندوزو للدي. دي ايتيكال 2,7 ايتيكال اكس سيغ 0,36. دونك اكس ايتيكال 0,36 فوا 2,7. اكس ايتيكال 0,992. دونك كان هذا هو الجواب على التمرين 10. دابا ندوزو للتمرين 11. دونك ندوزو للتمرين 11. 11 كيقول لك résoudre l'équation suivante. عندنا تيكال 5 إكس تيكال 0. دونك حنا كنقلبو على إكس. دونك فهاد اللحظة هادي إكس شنو غتساوي لينا؟ غتساوي لينا 0 على 5، ولكن هي 0. الضرب كنرجعوه قسمة. إلا كانت عندنا الضرب كنرجعوه قسمة، دونك تساوي 0. دابا ندوزو لبي. هنا 5 بليس إكس إيكال 0 كافي عفوا 0 هنا. إكس إيكال 5 نرجعوها ورا 0. حنا عندنا بليس، إذا إلا رجعنا هنا غتولي موان. دابا ندوزو سي.
5 moins x est égal 0 تكافئ moins x est égal شنو قلنا؟ إلا رجعنا العدد ورا الزيرو وكان عندنا بليس غيولي موان 5. إذا باش نحيدو هنا موان وهنا موان غنضربو في الموان ولا غير غادي نزولوهم إيتيغال 5 خرج دارو خصنا نحيدو الموان من الإكس. إذا هنا كاينة موان هنا كاينة موان غنزولوهم ولا نضربو في موان. دونك ندوزو لدي دي إيتيغال 5x إيتيغال 1. دونك شنو قلنا ولاد؟ قلنا إلا كان عندنا شي عدد مضروب في إكس وبغينا نقلبو على إكس فإن هداك العدد اللي فيه كنرجعوه قسمة كنقسمو يعني إيتيغال إكس إيتيغال 1 سيغ 5 يعني عندنا الضرب كيرجع قسمة. دابا ندوزو ل E 5 plus x est égal 1 est égal x. شنو قلنا قبيلات؟ قلنا إلا كانت عندنا هنا بليس ورجعناها ورا الواحد est égal موان. دونك واحد موان 5 est égal 1 moins 5 est égal moins 4. إذا x est égal moins 1 4. دابا ندوزو ل f f est égal 5 moins x est égal 1. إذا moins x est égal 1. إلا رجعنا السالب من اللور غتولي moins 5 est égal moins x est égal moins 5 4 عفوا moins 4. إذا عندنا هنا موان وهنا موان غنزولوهم عادي x est égal 4. إذا ضروري خصنا نزولو الموان من هنا. إلا زولنا الموان من هنا لهنا غادي نزولو الموان. دونك كان هذا هو الجواب على التمرين 11. دابا غادي ندوزو للتمرين 12 لا كيقول لك résoudre l'équation suivante. إذا دابا نجاوبو على التمرين 12. عندنا A égal moins 3 plus x égal 0. شو قلنا؟ إلا قلبنا على x وهنا كان موان كيرجع بليس وإلا كان بليس كيرجع موان égal x موان غتولي هي 3. إلا كان هنا موان إلا رجعناها ورا الزيرو غتولي بليس. إلا كانت بليس كتولي موان. إذا هذا هو الشكل. دابا ندوزو لبي B est égal x moins 3 est égal 0. تكافئ x est égal 3. دابا غادي ندوزو للسي. سي 3x est égal moins 1. حنا شنو قلنا؟ إلا كانت عندنا عدد مضروب x x إلا نقلبو عليها كيولي العدد قسمة يعني غادي x est égal العدد اللي فيه كنقسموه للعدد المقابل ديالو يعني ناقص 1 سيغ 3. يعني أي عدد كيكون مضروب في x ملي كنرجعو لهنا كيرجع قسمة. دابا ندوزو لدي. دي عندنا 1 سيغ 3 x est égal 1. إذا حنا شو قلنا؟ إلا كنا نقلبو على شي عدد مضروب في x فإن x
est égal 1 sur 1 sur 3. هادشي شنو كتساوي لك تساوي est égal 1 fois 3 est égal 3. دونك كان هذا هو الجواب على التمرين ديالنا.